بتحبي تاكلي ايه؟ ايه رايك ناكل ورق عنب؟ على فكره انا بعمل ورق عنب حلوه قوي، بس لازم اعلمك ورق العنب بتعمليه ازاي. طب هتعلميني امتى؟ حالا. محمد العده بتاعت ورق العنب. ربنا معاكي. ده هنا كده وبعدين خلطوس صغيرين صحصحي كده اهو الفليب تيست سهله. يلا. ايه اللي انت عملتيه ده؟ انا مش عارفه بناتي اليومين دول هتتجوزي ازاي حضرتك. انا مش فاهمه مين قالك اللي انا عايزه اتجوز، انا عايزه اكل.